الاولاني احمد ربنا، احمد ربنا ان انت ما شلتش فيه جونين ثلاثه. وخلي بالك، انا الجون اللي جابه سيراميكا جون، لان ما تعادش لغايه اللحظه اللي انا بكلمك عليها وببص على التلفزيون، على الشاشه، ما جابوش حاجه عن الجون ده غير مره واحده بس ومن بعيد، وابو جايين خاطفين. فده بيأكد شك ان الكرة جون 100% بتاعت زلاكا. انا مش عارف يعني مش ما عادوهاش ليه، عشان يقطعوا الشك بتاعنا ده، يعني يقطعوا شكنا ده. بتظلموا فرقه ليه زي سيراميكا؟ دوري ايه بقى اللي انتوا عايزين تلعبوه بقى ويبقى فيه نزاهه وفيه عداله وفيه شفافيه؟ لما فرقه النهارده جايبه جون، عدولنا من كذا زاويه وكذا كاميرا عشان نقول اذا كانت اوف سايد ولا مش اوف سايد، انما انت حطها مره واحده يبقى كده الكره جول.